عائلة وصلة، سعداء بلقائكم مرة أخرى. دائما ما رأت إسبانيا في المغرب العدو الأول الذي يهدد أمنها، وهذا معروف على مر التاريخ. لكن السؤال الذي يطرح نفسه هو: لماذا هذا العداء وهذا الحقد الإسباني تجاه المغرب؟ في هذه الحلقة سنتحدث عن الأسباب التي جعلت إسبانيا تهاب المغرب ولا تتوانى في إضعافه كلما سمحت لها الفرصة بذلك. كما سنبين التصورات السائدة عند المثقفين والسياسيين والمؤرخين في إسبانيا حول دولة إسلامية مجاورة لها تاريخ عريق اسمها المغرب. لا تنسوا دعم القناة بالاشتراك والإعجاب، وسنكون ممتنين لكم لو شاركتم الفيديو مع الأصدقاء. إسبانيا كانت دائما تنظر للمغرب بعين العداء والتوجس، وذلك راجع لعدة أسباب. أولها مرتبط بالفتوحات الإسلامية التي وجدت طريقها للأندلس انطلاقا من المغرب باعتباره أقرب نقطة لأوروبا، وهي نظرة لم تتغير رغم مرور عدة قرون، وهي النظرة نفسها تقريبا التي تتبناها أوروبا بأسرها، على الرغم من العلاقات التجارية والاقتصادية والسياسية والأمنية التي تربطها بالمغرب. في هذه الحلقة سنركز على العلاقة بين الرباط ومدريد على اعتبار أنها الأكثر حساسية في هذا السياق، وبالنظر إلى الأزمة التي تعرفها العلاقة بينهما مؤخرا، وهو ما عر سوءة إسبانيا وكشف عن نواياها الحقيقية، وبين في الحقيقة زيف الشعارات التي طالما رفعتها في علاقتها مع المغرب. إذن يبدو أن إسبانيا ما زالت تمارس لعبتها الخسيسة القديمة مع المغرب، إذ لا تفوت أي فرصة لإضعاف الرباط وإغراقها في المشاكل بهدف تأخير إمكانية مطالبة المغاربة أو حتى التفكير في المدينتين السليبتين سبتة ومليلية. بدأت الحكاية بما يسمى تاريخيا الحرب الإسبانية المغربية لسنة 1859 أو حرب تطاوين المعروفة في إسبانيا بالحرب الإفريقية، وهي حرب وقعت بين إسبانيا والمغرب ما بين سنة 1859 و 1860 في تطوان شمال المغرب. وبدأت بإعلان إسبانيا الحرب على المغرب في 22 من أكتوبر سنة 1859، ثم انتهت بمعاهدة ودراس في 26 من أبريل عام 1860 بعد استسلام المغرب، وهي الحرب التي تم من خلالها تكبيل المغرب من خلال السماح لإسبانيا بتوسيع أراضي سبتة ومليلية المحتلتين، كما تعهد المغرب بوقف الهجمات عليها. ثم أجبر المغرب على الاعتراف بسيادة إسبانيا على جزر إشفارن، ودفع حوالي 400 مليون ريال لإسبانيا، بالإضافة إلى سماحه بتأسيس إسبانيا لمصايد أسماك بسيدي إفنيه. وقد حجزت إسبانيا على مدينة تطوان لضمان تنفيذ المغرب لتلك التعهدات، مع العلم أن أطماع إسبانيا كانت تهدف إلى احتلال أجزاء كبيرة من المغرب في هذه الحرب، إلا أن تعهدها لبريطانيا بعدم احتلال طنجة أو أي إقليم يهدد هيمنتها على مضيق جبل طارق حال دون ذلك. وقبل ذلك التاريخ عانى المغرب طوال القرن التاسع عشر من هزائم عسكرية على يد الأوروبيين، لا سيما الحرب الفرنسية المغربية لسنة 1844، ثم إقدام إسبانيا سنة 1848 على احتلال جزر الجعفرية الواقعة على مصب نهر منوية بدون أن تستعمل القوة، بذريعة أن لها حقوقا جغرافية تاريخية ووضعية خاصة بالمغرب بحكم ماضيها الاستعماري على الأراضي الإفريقية. واستمر المد والجزر بين الدولتين في الفترة الاستعمارية حتى جاءت معركة أنوال التي تعد عقدة للإسبان بامتياز وإلى يومنا هذا، وهي معركة وقعت في 17 من يوليوز عام 1921 في منطقة الريف بين الجيش الإسباني والمقاومة الريفية المغربية بقيادة محمد عبد الكريم الخطابي، وعرفت هزيمة عسكرية كبيرة للجيش الإسباني رغم عدده وعتاده الكبير، لدرجة تسميته من طرف الإسبان بكارثة أنوال دوساستر دو أنوال، وهي المعركة التي تسببت في أزمة سياسية كبيرة داخل إسبانيا. جاء استقلال المغرب عن الحمايتين الفرنسية والإسبانية في 1956، وبعدها تم استرجاع الصحراء المغربية
من الاحتلال الإسباني عبر تنظيم الملك الراحل الحسن الثاني للمسيرة الخضراء في الظروف وبالطريقة التي تعرفونها سنة 1975، وبعدها الدخول في حرب طويلة الأمد مع مرتزقة البوليساريو الانفصالية المدعومة آنذاك من القذافي والنظام العسكري الجزائري، وهو الصراع الممتد إلى يومنا هذا. هذا الملف عاد ليفجر أزمة جديدة أخرى بين المغرب وإسبانيا، ويجر من ورائه عدة ملفات أخرى مثل مكافحة الهجرة والإرهاب. ويتم التركيز من قبل المغرب على استقبال إسبانيا لزعيم حركة البوليساريو الانفصالية إبراهيم غالي، وبهذا انطلقت حرب التصريحات والتصريحات المضادة بين المغرب وإسبانيا، حيث طرح المغرب مشكل استقبال مدريد لغالي، وبطريقة فيها ما فيها من تدليس وخداع، وبتنسيق مع أعداء المغرب، وهو مجعل الرباط تتساءل عن النوايا الحقيقية لمدريد وتشكك في الثقة التي تربطها بها. وبالتالي رفض المغرب أن ينظر إليه كمجرد دركي يحرس حدود إسبانيا وأوروبا ضد الهجرة والإرهاب على حد سواء، وهو الأمر الذي ترجمته تصريحات وزير الخارجية المغربي ناصر بوريطة مؤخرا. وفي الحقيقة الأزمة بين المغرب وإسبانيا بدأت مباشرة بعد اعتراف الرئيس الأمريكي السابق دونالد ترامب في 10 من نوفمبر الماضي بسيادة المغرب على صحرائه، ونسقت مع دول أوروبية منها ألمانيا للحلول دون انخراط الاتحاد الأوروبي في الاعتراف الأمريكي، وهو الأمر الذي جعل حليف المغرب الأول فرنسا تقف عاجزة عن اتخاذ أي مبادرة للدفع بدول الاتحاد الأوروبي إلى تبني الموقف الأمريكي، على الرغم من دعمها الصريح لمقترح الحكم الذاتي المغربي. هذه المعطيات كلها تؤكد على أن إسبانيا تعمل على استدامة النزاع حول الصحراء المغربية، وبالتالي عرقل التطور الاقتصادي للمغرب الذي يعتزم المرور إليه بعد تصفية مشكل الصحراء، لأن المغرب حسب محللين يرى أن نهاية نزاع الصحراء من خلال الحكم الذاتي هو نهاية المشكل في البلاد للتفرغ للتطور الاقتصادي. وهدف إسبانيا من ذلك كما قلنا سابقا هو ثني المغرب عن المطالبة بالمدينتين السليبتين سبتة ومليليا وإضعافه. وبدورها تطرح إسبانيا حسب الكاتب المغربي بجريدة القدس العربي حسين مجدوبي عدة تساؤلات تتجاوز ملف استقبال زعيم عصابة البوليساريو إبراهيم غالي، ومنها هل ينوي المغرب البحث عن حل لنزاع الصحراء بدون إشراك إسبانيا في صياغة البحث؟ وهل ينوي استغلال الوضع الحالي للانتقال إلى المطالبة باستعادة سبتة ومليليا؟ وهو ما تؤكده إسبانيا حسب الكاتب من خلال تصريحات الوزراء مثل وزيرة الدفاع مارغاريتا روبلس، أو مواقف وزراء سابقين، أو حتى قادة الجيش، ومنها تصريح وزير الدفاع الأسبق فيديريكو تريليو الذي قال بأن إرسال المغرب لمهاجريه إلى سبتة ليس للاحتجاج على استقبال غالي بل كمقدمة لاستعادة سبتة ومليليا. وتوجد حسب الكاتب المغربي دائما حسين مجدوبي 3 تصورات في إسبانيا حول مستقبل الصحراء، والموقف الإسباني وسط الدولة العميقة استابلشمنت بكل فروعها المتشعبة في الجيش والدبلوماسيا والأحزاب والاستخبارات ورجال الأعمال، وهي تصورات مؤطرة ضمن طروحات فكرية وسياسية تعود إلى قرون، إذ تتغير الملفات فقط حسب الكاتب المغربي، بمعنى أن اليوم ملف الصحراء وغدا سبتة ومليليا وفي الماضي شمال المغرب برمته وهكذا. وفي ميل التصورات الثلاثة التي صاغها الكاتب المغربي بجريدة القدس العربي. في المقام الأول يتموقع تيار متطرف يدعو إلى حرمان المغرب من الصحراء ومن سبتة ومليليا، وهو تيار تاريخي ينطلق من فكرة اعتبار المغرب العدو التاريخي الذي يهدد سلامة إسبانيا، وبالتالي لا بد من إضعافه. وهذا التيار حسب حسين مجدوبي يجد جذوره الفكرية في تاريخ الفكر السياسي الإسباني من خلال أطروحة إيزابيلا الكاثوليكية ووصاياها، ثم تبلور مع مؤسس الفكر القومي الإسباني الحديث، وهي الفكرة التي تبناها المؤرخ والسياسي الإسباني السابق أنطونيو كانوباس ديل كاستيو، وهو رئيس مجلس وزراء إسبانيا في الربع الأخير من القرن التاسع عشر، وكذلك رئيس الحكومة الإسبانية السابق خوسي ماريا أزنار. وفي المقام الثاني
يتموقع حسب مجدوبي تيار وسط يرى في المغرب الشريك الذي يجب مساعدته على استعادة الصحراء، وفي مقابل ذلك نسيان مدينتي سبتة وبليلية إلى الأبد، على أن يبقى هذا البلد الإفريقي المغرب مرتبطا بإسبانيا. ويرى هذا التيار في دعم الحكم الذاتي المغربي عملا رشيدا من شأنه أن يساعد على ديمقراطية المغرب، وبالتالي إحراز تقدم كبير في العلاقات بينه وبين جاره الشمالي إسبانيا. وتعود الجذور الفكرية لهذا التيار حسب الكاتب المغربي حسين مجدوبي إلى طروحات سادت في النصف الثاني من القرن التاسع عشر، ومن أعلامها أنخيل كامبيت الذي دافع على ضرورة مساعدة المغرب شريطة إبقائه تحت السيطرة. وفي المقام الثالث تحدث الكاتب المغربي بجريدة القدس العربي مجدوبي عن تيار يدعو إلى مساعدة المغرب لبسط سيادته على الصحراء والاعتراف بذلك دوليا، شريطة تأجيل مطلب استعادة سبتة ومليلية حتى ينضج الملف ويكون هناك اتفاق حول صخرة جبل طارق بحكم ارتباط الملفين بعضهما ببعض، على اعتبار أن مغربا متقدما وقويا مرتبطا بأوروبا عبر إسبانيا كشريك رئيسي سياسيا وتجاريا سيساهم في خدمة مصالح إسبانيا وسيرسخ قيم الحوار بينهما. هذا الموقف حسب مجذوبي تبلور في منتصف سبعينيات القرن الماضي وسط اليمين وبين تيارات داخل المؤسسة العسكرية الإسبانية، خاصة عندما انسحبت إسبانيا من الصحراء المغربية سنة 1975 وتعهد المغرب بعدم طرح ملف سبتة ومليلية لمدة عقد من الزمن حتى تنتهي إسبانيا من الانتقال الديمقراطي. لهذا طرح الملك الراحل حسن الثاني سنة 1987 خالي التفكير حول مستقبل المدينتين، أي بعد تحقيق الانتقال الديمقراطي الإسباني، وهو ما استجابت له إسبانيا بالفعل، لكن بطريقة غير مباشرة عبر تأسيس خلية بن رشد في بداية السبعينيات، إلا أن اليمين الإسباني أفرغها من مضمونها. تلكم جذور أزمة تاريخية ناتجة عن عقلية استعلائية متحكمة في المواقف السياسية والثقافية للدولة الإسبانية تجاه المغرب، وهو ما ينبغي القطع معه جذريا، لأن المعادلة تغيرت ولا مجال لازدواجية المواقف. أو كما قال وزير الخارجية المغربي ناصر بوريطة: يتعين على مدريد أن تعي بأن مغرب اليوم ليس هو مغرب الأمس، وعلى بعض الأوساط في إسبانيا أن تقوم بتحيين نظرتها للمغرب. إلى هنا أصدقائي تكون حلقتنا قد وصلت إلى نهايتها، إلى اللقاء في موضوع جديد.